السلام عليكم، مرحبا في تمرين جديد دائما يتعلق بالدوال الأسية. إذا بالنسبة للجزء الأول نعتبر الدالة ج المعرفة على المجال صفر زائد ما لا نهاية بما يلي ج لإكس يساوي إكس ناقص واحد عامل إكسبونونسيال إكس زائد إكس زائد واحد. السؤال الأول أحسب ج بريم لإكس لكل إكس من صفر زائد ما لا نهاية. إذا حسب المعطيات لدينا ج لإكس تساوي إكس ناقص واحد عامل لإكسبونونسيال إكس زائد إكس زائد واحد على المجال صفر زائد ما لا نهاية. إذن الدالة ج قابلة للاشتقاق على المجال صفر زائد ما لا نهاية، ولدينا ج بريم لإكس يساوي، إذن أولا مشتقة إكس ناقص واحد عامل لإكسبونونسيال إكس زائد مشتقة إكس زائد مشتقة واحد تساوي. إذا بالنسبة لمشتقة الجداء فهي مشتقة إكس ناقص واحد بريم إكسبونونسيال إكس زائد إكس ناقص واحد في مشتقة إكسبونونسيال، لأن هذا فيما يخص الجزء الأول، زائد مشتقة إكس هي واحد ومشتقة واحد هي صفر. إذا نحصل على واحد في إكسبونونسيال إكس زائد، بما أن مشتقة إكسبونونسيال إكس هي إكسبونونسيال إكس، إذا زائد واحد تساوي إكسبونونسيال إكس زائد إكس في إكسبونونسيال إكس، نقوم بالنشر، ناقص إكسبونونسيال إكس زائد واحد. إذا نقوم بالتبسيط، إكسبونونسيال إكس ناقص إكسبونونسيال إكس تساوي صفر، ثم فنحصل على إذن إكس إكسبونونسيال إكس زائد واحد. إذن هذه هي قيمة ج بريم لإكس. يعني مهما يكن إكس ينتمي إلى المجال صفر زائد ما لا نهاية، ج بريم لإكس تساوي إكس إكسبونونسيال إكس زائد واحد. ثم استنتج أن الدالة ج تزايدية قطعا على المجال صفر زائد ما لا نهاية. إذا لدينا، أو بما أن مهما يكون إكس ينتمي إلى المجال صفر زائد ما لا نهاية، لدينا إكس إكسبونونسيال إكس موجب. لماذا؟ لأن إكس ينتمي للمجال صفر زائد ما لا نهاية يعني موجب، وإكسبونونسيال إكس دائما موجب. بما أن إكس إكسبونونسيال إكس موجبة، فإن إكس إكسبونونسيال إكس زائد واحد ستكون موجبة قطعا، مهما يكون إكس ينتمي للمجال صفر زائد ما لا نهاية. إذن مهما يكون إكس ينتمي إلى المجال
صفر زائد ما لا نهاية جي بريم لإكس موجبة قطعا، وبالتالي جي تزايدية قطعا على المجال صفر زائد ما لا نهاية. السؤال الثاني: بين أن الجري إكس أكبر من صفر لكل إكس من صفر زائد ما لا نهاية. لاحظ أن الجري صفر يساوي صفر. إذن ثانيا لدينا، أو بما أن الدالة جي تزايدية قطعا على المجال صفر زائد ما لا نهاية، فإن إذن ماذا يعني أن الدالة جي تزايدية قطعا على المجال صفر زائد ما لا نهاية؟ إذن هذا يعني بأن لكل إكس من المجال صفر زائد ما لا نهاية إكس أكبر من صفر يستلزم أن جي دي إكس أكبر من أو تساوي صفر، أو أكبر من أو تساوي جي دي صفر. لماذا؟ لأن الدالة جي تزايدية قطعا، وبالتالي تحافظ على الترتيب. إكس أكبر من صفر، إذن جي إكس أكبر من جي صفر. لنلاحظ أن جي صفر تساوي صفر، إذن لنقوم بحساب صورة صفر. إذن بالدالة جي صفر تساوي، إذن بالتعويض بتعبير الدالة جي نحصل على صفر ناقص واحد عامل إكسبونونسيال صفر زائد صفر زائد واحد تساوي إكسبونونسيال صفر، إذن تساوي واحد. إذن صفر ناقص واحد تساوي ناقص واحد زائد واحد، إذن نحصل على صفر. وبالتالي يمكن أن نعوض الجري صفر بقيمتها، يعني صفر. وبالتالي نستنتج أن مهما يكون إكس ينتمي إلى المجال صفر زائد ما لا نهاية، لدينا جي دي إكس أكبر من صفر، وبالتالي الدالة جي موجبة. نمر إلى الجزء الثاني من هذا التمرين. نعتبر الدالة f المعرفة على R نجمة ب f لإكس تساوي x إكسبونونسيال x على إكسبونونسيال x ناقص واحد الكل أس 2. السؤال الأول: بين أن الدالة f دالة فردية. إذن أولا الشرط الأول لكي نبين أن الدالة f فردية هو لكل x من R نجمة. إذن إذا كان x يخالف صفر فأكيد أن ناقص x كذلك عنصر من R نجمة، يعني كذلك يخالف صفر. الشرط الثاني هو حساب صورة ناقص x لكل x من R نجمة. إذن صورة f لناقص x
هي ناقص إكس إكسبوننسيال ناقص إكس على إكسبوننسيال ناقص إكس ناقص واحد الكل أس 2 تساوي ناقص إكس إكسبوننسيال ناقص إكس على، إذا نعلم بأن إكسبوننسيال ناقص إكس هي واحد على إكسبوننسيال إكس، إذا ناقص واحد أس 2 نقوم بتوحيد المقام ناقص إكسبوننسيال ناقص إكس إكسبوننسيال إكس على واحد ناقص إكسبوننسيال إكس على إكسبوننسيال إكس أس 2 تساوي ناقص إكس إكسبوننسيال ناقص إكس في إكسبوننسيال 2 إكس لأننا نضرب في مقلوب المقام على واحد ناقص إكسبوننسيال إكس أس 2. إذا تساوي ناقص إكس في إكسبوننسيال إكس على واحد ناقص إكسبوننسيال إكس أس 2. إذا لنقارن هذه النتيجة مع تعبير الدالة F. ماذا نلاحظ؟ إذا نلاحظ بأن F لناقص X تساوي ناقص F لX. إذا مهما يكون X ينتمي إلى R نجمة، F لناقص X يساوي ناقص F لX. من خلال واحد واثنان نستنتج أن الدالة F دالة فردية. السؤال الثاني ألف، احسب ليميت F لX عند صفر على اليمين. ثانيا ألف، الليميت F لX عندما يؤول X إلى صفر على اليمين بحيث X أكبر من صفر، إذا تساوي ليميت X يؤول إلى صفر و X أكبر من صفر ل X إكسبوننسيال X على إكسبوننسيال X ناقص واحد الكل أس 2 تساوي ليميت، إذا صفر على اليمين ل X على إكسبوننسيال X ناقص واحد في إكسبوننسيال X على إكسبوننسيال X ناقص واحد. إذا لنقوم بحساب كل نهاية من هاتين النهايتين. إذا لنحسب أولا ليميت X على إكسبوننسيال X ناقص واحد. لدينا ليميت X على إكسبوننسيال X ناقص واحد في صفر على اليمين. إذا ماذا تساوي؟ هي ليميت واحد على إكسبوننسيال X ناقص واحد على X، وهي تساوي واحد. لماذا؟ لأن لدينا نهاية مرجعية تقول بأن ليميت إكسبوننسيال X ناقص واحد على X تساوي واحد. أما النهاية الثانية فيمكن حسابها مباشرة بالتعويض. إذا ليميت إكسبوننسيال X على إكسبوننسيال X ناقص واحد في صفر زائد، فهي تساوي زائد ما لا نهاية.